مساء الخير حبايبنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بصحة وخير وراحة بال. رجعت وياكم بروتين جديد ويوم جديد ان شاء الله يعجبكم. اكيد اول ما نبتدي به هو الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. من خلال هذا الفيديو طبعا احب اعزيكم مصاب ابا عبد الله الحسين، عظم الله اجورنا واجوركم بهذا المصاب الجلل. طبعا اليوم الروتين مالتنا مثل ما شفتوا، نظفت الطباخ وجلفت العيون مالته لين صار ايش كم يوم على السريع بنات، لين عندي خياطات رقاوة تنظف للطباخ، بس بنات ما تجلف مثل ما شفتوا هاي العيون مالته، مجرد تنظفه وتمسح لها وهم نعم الله عليها. بس انا هاي الشغلات القوية انا انظفهن، فقلت ما يخالف، اهم شي خليني اكمل خياطاتي، لان طبعا زبوناتي جاي يدقن علي ويردن ملابسن بالايام الاولى مال محرم. تعرفون بعد يعني العشرة، خاصة العشرة الاولى من محرم يعني تصير بها هي الطلعة والقراية. فاني وقتي هسه اكثر شيء مجمعته بنات، اذا اشوفون يعني شكلكم 3 ونص اقعد العصر. يعني انا اذا كلش اريد ارتاح ساعة الظهر واقعد، يعني بين فصال بين خياط بين اذا اكو شغله باقي اكملها واقضيها. يعني انا ما معتمده على شغل رقاوه بس، لان البيت ما اعتمد عليه على مثل بنيه صغيره هي تكمل لي هاي الواجبات، تنظيف وهاي الامور. تعرفون الطبيخ اني اطبخ، الخبز اني اخبز، اعجن واخبز، فذن الشغلات كلهن علي. فانا اذا فصلت بنات ايش وقت يصير شغلي؟ خليكم ويا الروتين. طبعا وانا جايه احكي لكم، زين اكو بهن بنات كاتبات قالتهم علي شلون مرتبه وقتك وشلون تخيطين. شوفوا حبايب قلبي، اول مره هم نايمين الصبح ما اقدر اخيط. ليش؟ اول ما ابلش اذا مثل ما تشوفون انتم قعدت الصبح الطباخ نظفته كل زين جلفته، لان شفت التنظيف مالته ما عجبني. عندي نص دجاجة طلعتها وفلت من عندي من الثلج، نقعت تمن. أنا إذا عندي الغداء أكمله أكون أني مسيطرة على الوضع. وعندي كم قطعة فصلتين، يعني من يصير الظهر أصب غدا أني مكملة غدا، منظفة المطبخ، عندي فصالات مكملتين، ويصير خياطتي العصر أو بالليل. يعني أما العصر أقعد شوية أو بالليل أقعد شوية، هذا كان شغلي. هاي الطماطم مثل ما شفتوها طبعا مردتها بإيدي، أول مرة سويتها قطعتها بالسكينة ومردتها، وهنا خليت شوية كاري وشوية بهارات دجاج، وحمست الدجاج ويا البصل. انا بنات ما اخليها صبغ، لان المرقه ما راح اخليها الصفرة مثل ما تشوفون. يعني البهارات مجرد يعني تنطي طعم شويه للمرقه، تصير كلش طيبه. فقلت خليني ابلش بالغداء واكمله على مود شنو اكون مسيطره على الوضع. طبعا اليوم شنو الاجواء كلش حلوه تخبل، ما رغم هو يعني شهر حزن، شهر مآسي، شهر يعني تعرفون انتم بعد ماكو داعي احكي لكم، كل واحد يعرف شنو هذا الشهر. بس شنو احس الاجواء هنا، الجهال، الناس اللي تعلق رايات، ناس اللي توزع من اول يوم بلشت. طبعا عندنا جهالنا يعني البنات يعني الصغار طلعن عندهن مية سوين وخلن بسكت وعصاير وسوينا لهن وطلعن بالباب يوزعن. فقلت لها رقاوها مخذي لي ماماش كم لقطة على مود نبلش من أول يوم محرم. طبعا هذا روتيني، هو أول يوم محرم وياكم، وإن شاء الله يقدرني وما أنقطع عنكم حبايب قلبي. ادعوا لي بالصحة والعافية مثل ما أدعو لكم بالصحة والعافية، وإن شاء الله النجاح والتوفيق الطلاب السادس، آمين يا رب العالمين. طبعا يقولون الأسئلة صعبة، اي والله يا بنات يقولون الأسئلة صعبة، بس شو نسوي؟ الله كريم. احنا نقول متكلين على الله وأهل البيت، لأن خطية الطلاب هاي تعبانة ومجاهدة ومثابرة، وأهاليتها تعبانة، واللي داخل واللي ما داخل، واللي صار له سنتين يقرأ ليل ونهار، فالله يكون بعونهم، الله يكون بعونهم. فش نسوي؟ الله يسهل عليهم. هو إذا البشر ما يسهل، احنا نريد رب العالمين يسهل عليهم. اي والله. هنا شوفوا طبعا حمس عندي الدجاج كل زين، وخليت يعني المعجون تحمس ويا المعجون، ودرت العصير مال الطماطة اخذ شوية فورة وياه، يعني نضجت عندي المرقة، وبعدين خليت المي اللي اريده. طبعا غدانا هذا طبعا هذا مالت الروتين مالت الغداء مالت البارحة، بس معظم يعني الخياطات والتصوير يعني اليوم والتوزيعات مالت اليوم، فحبيت اخليها لكم بهذا الفيديو. طبعا هنا أنا حمست الدجاج مثل ما شفتوا،
وشوفوا بنات، أنا إذا كنت محضرة الغداء أو العشاء من وقت شوي مسيطرة على الوضع، بس إذا أتأخر لا والله أرتبك، أقوم ما أعرف شو أسوي، ما أعرف شو أخلي. فما دام أنا عندي مسواق أو عندي مثل دجاج، لا أنا بسرعة أطبخ الغداء وأكمل. طبعا هنا أنا حبوا التشريب الصينية، سويت لهم تشريب وصبيت عليه تمن وقليت الدجاج. خير ونعمة رب العالمين. أكيد يلحكى خضرة يلحكى لبن. فما صورت لكم لأن شنو، بصراحة هم جوعانين، قعدوا ب11:30 قالوا ماما قبل 12 صبي لنا غدا. طبعا صبيت لهم 12 إلا 10. هذا بنات يوم ثاني. هذا اليوم ترى طبعا سلقت بيضة، هنا سلق وسلقت بيضة واحدة، وقلت لكم الكل نايم، فخليني أبلش. عندي فصالات، فما شاركتكم الفصالات لأن هواي بنات قال أنا معلي شاركينا. والله بنات لو أشارككم يمكن شقلكم، ما يعني ما أطلع وياكم بالنتيجة. أنتم لازم أوصلكم الفكرة. شوفوا هاي الهوسة مالتم علي، طبعا تريقت وجيت والله الفصال لين أفصل بالقاع بنات. لحد الآن ما عندي ميز وما جايبة ميز ومشلوع قلبي. شوفوا بنات هنا جاي أفصل بالقاع، يعني شلون أصور بإيد واحدة وشلون أفصل ما أعرف. إن شاء الله بس أجيب ميز، وإذا الله يرزقنا إن شاء الله أوافيكم كل أول بأول. أكيد على مود أنتم تستفادون. أنا ما أحب أصور لكم أشياء يعني ما تستفادون من عدها. هنا طبعا عندي قطع قماش كملت انفصال، وعندي فصال طبعا مال نفنوف، وأول مرة هي طبعا البنية نزلته ودزت لي يصير بي سحابة من الأمام. هسه يعني جاي ينشرون بي بالبرامج يمكن، ودزت لي قالت انا اريد من هذا. فقلت لها حبيبتي ما يخالف، اذا الله يسهل علي وانا اسوي لك. طبعا والثانيه هم نزلت لي اياها الصوره هم ان شاء الله الفساتين اللي خيطتهن بعدني ما مصورتهن لكم. ان شاء الله هم اصورهن وانزلهن لكم. بس عندي خياطات راح انزلهن. عندي مال بنوتات هم صغار وان شاء الله راح يعجبنكم. طبعا لميت هاي الهوسه اللي تشوفونها اللي انشلع قلبي بيها من الصبح. يعني كملت اني الغداء، وكملت جلفت الطباخ وفصلت وكملت انتظرهم يقعدون على مود اصب الغداء، وعلى مود شنو انا بعد ارتاح لي شويه واقوم اخيط. فالحمد لله والشكر على نعمة رب العالمين. اقول ما دام واحد عنده مهنة ويعني باب رزق وبيته وما طالع وبشرف، احمد الله وشكره. طبعا حبيت اشوفكم هذا النفنوف اللي خيطته، وعلى حسب طلبها طبعا. هذا المن النفنوف ما اقدر اقلكم، واكيد اكيد راح اقلكم بيه، او فد يوم هي تلبسه واقلكم بيه. طبعا هذا اختيار بوتبوته. وهنا ما واضع عندي بالخياط لان العفو بالتصوير، لان مو انا صورت بنات، انا تعبانه وانا جاي اقول لهن صورا. فهن خلينهن هنا على الشربايه، واللي خلينهن يعني بالقاع يصورن بيهن. طبعا دلهم بنوتات هم خيطن هنا فانيف. خليت لهن حزام والقماش مالته للن، وهاينك حبن هاينك وخليت عليه جيلاتين. وهذا ني الخياطات والردان مالته تصير كشكش بنات. في الخياطات بنات اللي يكونن هن يعني اللي خيطتين بعدني ما منزلتين. اعتذر عن صوت الموبايل جاي تكون، فقلت لازم اكمل وياكم لين ما بقى شيء. هنا طبعا عندي شنو ابني يعرف يضبط الياخة كل زين. انا عندي يعني ياخة واخيط الياخة، بس اكو خياخة تصير دائرية، يعني دائرية للفستان ابو السحاب. فهو عنده خبرة، فقلت له استعانيت بيه، فقلت له تعال انت سوي لي الياخة الله يخليه ويحفظه. فمثل ما شفتوا وقلت خلنا ناخذ له لقطة. هنا طبعا هاي اللقطات مال اول يوم محرم. طبعا هنا بسكيت والعصاير، وهنا هذا الميز فرشوه وخلوه. قلت لها رقاوي انت طلع ماما صوري لي بس شوية جهال يعني شوية حلوة وتبقى ذكرى بالقناة. فاعتقد رقاوي هم كبرت وقامت تستحي، لان هي لحد العام هي بعدها تطلع يعني توزع وياهم، عندها ميز وتوزع. فذني لا البنوتات كلهم يعني صغار، يعني من 5 ابتدائي ورابع وثاني. ولهنا بدا الفيديو انتهي، ومع السلامة حبايبي.